خوتي المغاربة، دابا بغيت نسولكم، شكون دابا اللي انسحب من المباراة؟ واش المنتخب السنغالي ولا المنتخب المغربي؟ لأن إلا شفنا هاد العقوبات اللي كشفت عليها الكاف، مهزلة حقيقية كتساهم بها في انتشار البلطجة في الملاعب الإفريقية. نفس العقوبة ديال الاتحاد السنغالي تقريبا هي اللي عطاوها للجامعة. الله وجد ليهم التيرانات وقاد ليهم فين يلعبوا، وينزلوا عليك بغرامة مالية 200 مليون سنتيم، زيد عليها اسماعيل صيباري وأشرف حكيمي بوقفة ديال جوج المباريات و100 مليون سنتيم غرامة. وشنو؟ إيقاف المدرب ديال السنغال 5 المباريات، واحد اللاعب جوج، ووقفوا حتى أشرف حكيمي جوج المباريات ووحدة موقوفة التنفيذ. أخوتي أنا ما كنكذبش عليكم، هاد العقوبات هادو هادشي مثير للضحك، وطبعا حنا من بين الأسباب ديال هادشي هذا.